الله يرانا. طلبت المعلمة أن يأخذ كل طفل تفاحة ويأكلها في مكان لا يراه فيه أحد، وبعد الأكل يحكي كل واحد أين أكل التفاحة. تامر أكل التفاحة فوق السطح ولم يكن معه أحد، وأحمد أكل التفاحة في الصحراء وليس معه أحد. خالد أكل التفاحة في حديقة ليس فيها أحد. أما مالك لم يجد مكاناً لا يراه فيه الله، فأتى بالتفاحة في يده وقال: في كل مكان الله يراني. قالت المعلمة: بارك الله فيك يا مالك، الله يرانا في أي مكان لأن الله بصير.